اللي بده بطيخ وبط عندهم شوربة بطيخ وبط. أنا أهلي سفاحين. I need to leave. بس أفهم شو كل بوابة طلع. فايت في انسبشن في حلم حدا شو حلم. أحترم الأغلب. رائد إذا بيطلع لي بط في الشوربة تاعتي حخنقك. ما نحضر يما بوكلش بطل. هذا كثير لفت انتباهي صراحة. بنك كثير ذكي. هذا الاشي كثير غريب بس كثير ذكي. هذا الصح، هذا اللي احنا جايين عشانه. هذا السوشي اللي احنا جايين عشانه. ايوه يما. لما يحبوا السوشي بيعرفوا انه السوشي عالم ثاني، عالم اخر. كل مرة باكل اشياء جديدة لأنه كاليفورنيا دائما بطلبها. هاي جديدة وهاي جديدة بس I love it man. اخوان بدي اصور قبل ما انسفها لانه نسفت الباقي. كان في اشي زي هيك هون بس نسفته. المهم يا اخوان هاي البقرة بيعملوا لها مساج. لحمة كثير طرية والله. زاكي يما قيمين من 10. لاش حبيبي قيم من 10. 9 كريتيك كثير زاكي. هيك احسن. اسمع اخذك بوصة صغيرة. يا يلا بس يا سنوي غبي تحكي لي اشياء غبية قاعد عليك يم. مش كأنه هيك لوكيشن تصوير فيلم صح؟ انه تفحيط. انت عندك هاي المخرج على فكرة. فكرنا حلقة اذكياء. بدنا ننزل من الكراج اللي هم مسكرينه عشان نطلع البوابة واحد عشان نختصر بوابات يعني. طلعنا لقينا مسكرينه مش على الفاضي يعني ما فيش شيء. اسمع بدي اشغل لك اغنية وبدي اياك تعطيني افضل رقص عندك. اوكي؟ Y la cosa suena ra. Scooby-Doo, papá.